السلام عليكم شباب وبنات، نعم صلى على محمد وآل محمد. وياكم الشيف سلام، مطعم خان كباب بغداد الأعظمية. هسه بدل ما تسوون قص معدة، تعال شوف لي هاي الزلاطة، إذا ما نزلت خلال أسبوع 10 أيام تنزل 5 كيلوات. أنا معتب عمي، شوف لي هاي الزلاطة وشوف لي المكونات مالتها وادعي لي. يعني زلاطة كلش مفيدة وتفيد جماعة الدايت وجماعة الوزن الثقيل، تذوب الشحوم وتنزلك بأسرع وقت، بس كون تلتزم. زلاطة وياها صدر مال دجاج، إذا تحب وجبة متكاملة صحية. يعني شوف انتم راح تشوفون المكونات مالتها كلش مفيدة. بدل ما تروح تسوي قص معدة وتخرب جسمك، استخدم هاي الزلاطة وادعي لي. ليمون، راس مال خس، باذنجان يتقشر وينثرم، شوندر، وياها كرفس، شوية جزر، شوية ملح، زيت الزيتون، وكلها وادعي لي. زيت الزيتون الأصلي، مو زيت عادي، ترى ما يصير. واستخدم هاي الزلاطة وادعي لي وسهمكم العافية. بدل ما تروح تسوي قص معدة وتروح واني والعب رياضة، لا، استخدم لي هاي الزلاطة وانت قاعد ببيتك او انت قاعدة ببيتك، تنزلك من اسبوع ل10 ايام تنزل 5 كيلوات. وانا دا استخدم هاي الزلاطة، استخدموها وادعوا لي. وياكم الشيف سلام. فجرونا هذا المقطع على مود استمر وياكم، انزلكم فد شغلات حلوة وكلش مفيدة. اكو نازل تطلب الحمص الثومي، كل شيء راح انزل، راح انزل القليه، هواي هواي شغلات راح انزل. بس هواي ناس جاي تطلب من عندي الزلاطه مالت الرجيم السريعة. هاي سريعة وتحرق الدهون بسرعة. استخدم لي هاي الزلاطه وادعي لي. اذا ما نزلت 5 كيلوات انا بعد اعتزل. هذه عن تجربه، يعني مو هيك. شوف لي الطريقة مالتها وطولوا رايكم بالتعليقات، ولا تنسون المشاركة. وياكم الشيف سلام. تفاعلوا بالحساب، تشوفون كل شيء جديد، سوي مشاركة في غيرك، خلي الناس تستفاد. وصحة وعافيه يا رب. وراح انزلكم فد شغلات كلش حلوة، ضام لكم هواي شغلات راح انزلكم اياها. اللي اريده من عندكم تفاعل وانطونا رايكم بالتعليقات، خليكم تتمتعون بالفيديو وانطونا رايكم بالتعليقات.